عليكم، كيف بشرتكم؟ جيناكم فيديو جديد. جيناكم فيديو جديد عن عادة التيك توك. خلونا نبلش. مشاريع. خلينا نبلش. صارت للعين بصيلة، صارت للعين بصيلة. سألت الشيخ وقال حليل مراجعتك. شريف، اول شغله بدي اعطيكي قاعدة بالحياة. الشيخ ما بيقول لك حلال. غير تبع حلال. الكازينو بقول لك حلال. تعول الكازينوات تبعياتك، الشيخ تعول الكازينو بيقول لك حلال، تعول الاولاد بيقول لك حلال، اما الشيخ تعونا ما بيقول لك حلال. ثاني شيء في عالم عم تكتب لي بالتعليقات، عم يقول شو شو والله ما شرفنا نحن من جد الجد وجبل علي الهدوهاد وهيبات حية وما بعرف. هي ابني هي محسوبة علينا. انا بتكتب لي بالتعليقات يا حيوان يا جحش، ليك عم تسوي لا عم علي؟ شبيها بالرجال، لا عم شبيها بالرجال. أنثى. انا انثى. ما صارت للعين بصيلة، صارت للعين بصيلة. الضيف الثاني معنا هي ليه لابس خمار؟ بس قنعوني ليه لابس خمار. دقيقة. قنعوني يا اخي. نفس مرتاحة ومليانة جيب. هلا ساحتنا ما بعطيكي مثال صغنون، صغنون هيك، صغنون هيك قده هيك. هلا مثل واحد طلع على 150 ألف طابق وحاط جناح حمامة من هون وجناح حمامة من هون وصار بده يطير. شوفوا لي هالشوفة. بسم الله الرحمن الرحيم. الما ياخذ ثلاث نسوان واربع نسوان بهالحياة فاشل. على الحلال نحن هون بسوريا بدخل بس خانو بس قديش ساعة بتقول لك بفضح عرضك، بطعم على دفتر العائلة تبعك، بدبك على وجهك. بس هتجيب سيرتي. على الحلال ما اشوفك جدي، لا يطلق، لا يطلق نانتي ويرجع يتجوزها ويرجع يطلقها. شوفوا لي هالفيديو. والله قصص كذب بكتني. ما حرام هاي البنت تبكي وانت يا ام شوارب قاعدة بالبيت عم تتفرجي على التلفزيون. ما حرام. ما حرام. بس قولي لي. شواربك اطول من دخل ابوي، ولسه قاعدين لي على البيت عم تتفرجي على التلفزيون وعم تاكلي، عم تاكلي بزر ومدري شو، وهي البنت عم تبكي. يا حرام. شايف العدل؟ ما في عدل. ما في عدل عنا بالحياة. ما في عدل، خاصة السوريين ما عندهم عدل. وتقولي ليه جوزك عم يتجوز عليك؟ او عم يخونك. لهون بيكون انتهى الفيديو. اذا عجبكم الفيديو حطوا لايك، اشتركوا بالقناة، استنونا في فيديو جديد، والسلام عليكم. صح هذا الفيديو تسليكي بس مشوها.